سلام. في هذا الفيديو غنوريكم comment réactiver votre compte l'ENT. Alors كيف ما كتشوفوا هنا غادي ندخل l'ENT، هذه انا déjà كاتباها université زعما، وغتمشيو premier site اللي هو هذا ديال l'université. من بعد غنخلي لكم le lien. دخلوا لينا لهاد ال page وغنزلو لتحت فين غادي ناكتيفيو le compte ديالنا. فهاد la case عطينا soit يعني اول مرة غنبغيو ندخلو ناكتيفيو le compte، création ديال le compte، غنبركو على هاد الاولى. soit الا كنا حنا déjà داخلين ومشى لينا ال mot de passe، راه عطينا هنا واش نشونجيو ال mot de passe ولا ندخلو login ديالنا. المهم غندخلو الاولى باش ناكتيفيو le compte. عطينا جوج ديال les phases هنا، la phase الاولى ديال les étudiants وهاد الثانية ديال l'administration. Concernant l'administration وحنا راه ما مهتمينش بها، غندخلو هنا activer le compte l'ENT في la phase ديال l'étudiant. هنا غنبداو نعمرو les informations personnelles ديالنا حنايا. في الاولى le CNE اللي هي رمز مسار، CIN اللي هو la carte nationale الرمز ديالو، رقم البطاقة الوطنية بالعربية، و la date naissance راه هي تاريخ الازدياد. L'établissement حنا غنختارو هنا، غيطلعوا لكم بزاف les choix، تكليكيو على l'FSGEF عين سبع، l'université اللي كنقراو فيها حنا bien sûr. وهنا غنحطو l'email personnel ديالنا على chaque personne l'email ديالو واش كونفيرميه. و dernière étape اللي هي غتكوبي وتكولي هاد le texte اللي عطيك هنايا، صافي نديرو envoyer. Une fois غنديرو l'envoyer غادي تخيا لينا le compte ويتاكتيفا. Voilà نرجعو هنايا نوريكم. منين غادي تاكتيفيو le compte غادي يطلعوا لكم واحد l'identifiant ديالكم واحد le code، عقلوا عليه مزيان ولا كتبوه في شي ورقة ولا في ال notebook ديالكم على حساب نتوما. وهذاك le code اللي غيصيفطوا لكم راكم عندكم le choix انكم تشونجيوه، راه قايلينها لك هنايا changer votre mot de passe. هنا ملي كتستلم وكتبغي تدخل le compte، الخطوة الثانية كنديروا l'identification وكندخلوا لهنا. هادشي كيكون déjà خاوي، انا هذا ديالي. غادي ال username هو هذاك l'identifiant login اللي عندكم غيعطيوه ليكم، وال password راه هي ال mot de passe، soit الاولى اللي عطاوكم في le compte soit هذاك اللي شونجيتو. Après كنديروا login واش ندخلوا directement. منين غادي ندخلوا غادي يعطيك هنا كيف ما كتشوفوا l'accueil، هادو معلومات تقراوهم bien détaillées من بعد. انا اللي بغيت نوريكم المزايا شنو غتستافدوا من هاد le compte. كيلوحوا لكم فيه les cours و les examens كيتافيشاو في هاد le compte، وكاينين حتى des plateformes اللي كنقدروا نستافدوا منها حنا كطلبه من ناحية ال formation او اللي كيكونوا بالفلوس، وهما في هاد le compte كيديروه لينا gratuit. Suffisant خاصك تكون عندك غير الايميل ديال هاد le compte ديالك، ماشي ال email professionnel زعما اللي déjà كتخدم به. راه انا نرجع ندوي لكم على هاد النقطة. وتدخل هذاك ال formation وكتحط فيه هذاك الايميل اللي عطاك le compte l'ENT وتتقرا فيه فابور. وحاجه اخرى انك حتى ال campus ديال ال faculté اللي هو الويفي الغني على التعريف. من بعد نمشي la fac ونوريكم les étapes كيفاش غادي تكريو وتدخلوا ليه. حتى هو بهاد الايميل اللي غادي تاخذوا من هاد le site كتقدروا تكونيكطاو بداك ال campus ديالكم وتستافدوا من الويفي. وكذلك كاينين برامج ديال اللغات اللي محطوطين في هاد le site ديال l'ENT كتقدروا تقراو فيهم وتستافدوا منهم gratuitement. Voilà، كيف ما شفتوا انا بركت داك على داك l'email وهما يطلعوا ليا. ها هو الايميل هذا راه ديال l'université، هذا ماشي ديالي انايا اللي كنخدم به، هذا ديال l'université. غنهزو عندي ونحطو في ال notebook باش نبقى عاقلة عليه. غادي نديرو نكونفيرميو هذا continuer. Okay. Activer. Voilà. هنا صيفطوا ليا في الايميل ديالي بلي راني كونفيرميت داك الايميل ديال les étudiants في le site. نرجعو هنا صافي. في les actualités كيف ما كتشوفوا عندنا هاد كراسة كنقدروا نقراو فيها. منين تندخلو كيقول لك خاصك تحط l'adresse l'email ديالك هنا منين تدخل ليها. بالنسبة للبرامج اللي تقدروا تستافدوا منهم غتدخلوا لهاد l'enseignement تمشيو ل e-learning وها هما غيطلعوا لكم كاع البرامج والشراكات les plateformes اللي كاين عندنا في هاد le site اللي نقدروا نستافدوا منهم.